حبيبا. السلام على خليل الله ونجيبه. السلام على صفي الله وابن صفي. السلام على الحسين المظلوم الشهيد. السلام على الحسين المظلوم الشهيد. السلام على أسير الكربى وقتيل الأبرار. اللهم إني أشهد أنه بلي شاب ابن بلي وصفي شاب ابن صفي الفائز بكرامته. أكرمته بالشهادة وحبوته بالسعادة واجتبيته بطيب الولادة وجعلته سيدا من السادة وقائدا من القادة وذائدا من الذادة وأعطيته مواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء فأعذر في الدعاء ومنح النصح وبذل مهجته فيك ليستنقذ عبادك من الجهالة وهيرة الضلالة. قد تبازر عليه من غرته الدنيا وباع حظه بالأرض للأدنى وشرى آخرته بالثمن الأوكس وتغطرس وتردى في هوى وأسخطك وأسخط نبيك وأطاع من عبادك أهل الشقاق والنفاق وهملت الأوزار المستوجبين النار فجاهدهم فيك صابرا محتسبا حتى صفك في طاعتك دما. اللهم فلعنهم لعنا وبيلا وعذبهم عذابا أليما. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن سيد الأوصياء أشهد أنك أمين الله وابن أمين اشتا سيدا ومذيت حميدا ومت فقيدا مظلوما شهيدا وأشهد أن الله منجز ما وعدك ومهلك من خذلك ومعذب من قتلك وأشهد أنك وفيت بأهد الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين. فلعن الله من قتلك
ولعن الله من ظلمك ولعن الله امتن سمت بذلك فرضیت به اللهم انی اشهدک انی ولی لمن والا و عدو لمن عدا به ابی انت و امی یا ابن رسول الله اشهد انک کنت نورا فی الاسلام الشامخ و الارحام المطهران لم تنجس الجاهلية بأنجاسها ولم تلبس المدلهمات من ثيابها فأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين ومعقل المؤمنين و اشهد انک الامام البر التقی الرضی الزکی الهادی المهدی و اشهد ان الائمه من ولدک کلمه التقوا و اعلام الهدى و العروه الوثقا والحجة على أهل الدنيا وأشهد أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن شرايع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سر و امری لامرکم متبع و نصرتی لکم معدد حتی یأذن الله لکم و معکم لا مع عدوکم صلوات الله علیکم و علی ارواحکم و اجسادکم و شاهدکم و قائمکم و ظاهرکم و باطنکم آمین رب العالمین. خب زیارت اربعین دلچسبی بود، ما هم صفا کردیم اینجا. بارها گفتم و خواهم گفت نمعشی دور چشمانتون حلقه زده.